وما تقوليش راهم دخلوا بالخطأ، حتى وإذا دخلوا بالخطأ البحرية الجزائرية راح تمدلك إنذار كي تبدا تلعب وما تخرجش، وباش يقروا أنهم يتيروا عليك راح يلحقهم الأمر باش يتيروا عليك، يعني ما تيروش عليهم من فراغ. وأيضا أين كانت البحرية المغاربية عندما عبر المغاربة الحدود الجزائرية؟ هنا تستنتج أن هناك شيء وراء عبور المغاربة الحدود الجزائرية، تهريب سلاح، تهريب مخدرات، إرهاب، الله أعلم. المهم هناك شيء مدبر. وللتذكير مرة ثانية، البحرية الجزائرية أو أي بحرية تقريبا في العالم ما يتخذوش قرار إلا من الأعلى، ما يكونش الرمي إلا عند العصيان. وبالمختصر تتعدى حدودك ينتهي وجودك. هذه راه حدود دولة ماهيش كوكب تاع سبيستون.